هناك مدن تسقط في الحروب ثم تعود، مدن تدمر ثم تبنى من جديد. لكن هناك مدن من نوع آخر، مدن جمدت في ذاكرة الزمن وخطت دروبها هوية أسيرة بقلم التاريخ الذي لا ينضب والحقيقة التي لا تموت. على ضفة إفريقيا، حيث يلتقي البحر الأبيض المتوسط بالمحيط الأطلسي، تقف سبتة، مدينة صغيرة في مساحتها، لكنها تحمل في حجارتها قصة تمتد لأكثر من 6 قرون. مرت بها حضارات وتعاقبت عليها إمبراطوريات، وارتفعت فوق أسوارها رايات ورايات. هذه ليست حكاية مدينة احتلت فحسب، بل حكاية مضيق يتحكم في مصير القارات، وإمبراطوريات تنافست على مفاتيح البحر، وشعوب دفعت ثمن صراعات الحكام، وقرارات ما زالت أصداؤها ترسم على الخرائط حتى اليوم. في هذه الحلقة سنعود إلى اللحظة التي تغير فيها كل شيء. فكيف أصبحت سبتة آخر موطئ قدم للاستعمار الأوروبي في إفريقيا؟ ولماذا لم تعد إلى المغرب رغم مرور أكثر من 6 قرون؟ وهل كانت القوة وحدها وراء سقوطها، أم أن التاريخ يخفي قصة أخرى؟ قصة غدر وانقسام وصراع لم ينتهي حتى اليوم. لكن قبل أن نبدأ، تذكر دائماً أن المدن لا تضيع في يوم واحد، بل تبدأ خسارتها حين تتصدع وحدتها من الداخل، ثم يأتي التاريخ ليكتب الفصل الأخير. سبتة، المدينة الأسيرة، مدينة عند مفترق التاريخ والصراع على الهوية. قبل أن ترفع فوق أسوارها رايات الممالك الأوروبية بقرون طويلة، كانت سبتة مدينة ولدت من الجغرافيا قبل أن يصنعها التاريخ. تقف عند البوابة الجنوبية لمضيق جبل طارق، حيث لا يفصل البحر بين قارتين فحسب، بل يصل بين عالمين، ويجعل من يملك هذا الموضع مفتاحاً لأهم معبر بحري عرفته الحضارات. لذلك لم تكن سبتة يوماً مدينة عادية، بل كانت جائزة تتنافس عليها القوى الصاعدة، ومرفأ لا تهدأ على أرصفته السفن القادمة من المتوسط والمحيط الأطلسي. تشير الأدلة الأثرية إلى أن المنطقة عرفت نشاطاً بشرياً منذ عصور ما قبل التاريخ، واستوطنها الأمازيغ، سكان شمال إفريقيا الأصليون. ثم استقر فيها الفينيقيون فيما بعد خلال الألف الأول قبل الميلاد، فأسسوا مراكز تجارية مستفيدين من موقعها الاستثنائي في قلب طرق الملاحة. وبعدهم ورث القرطاجيون هذا الإرث البحري قبل أن يفرض الرومان سيطرتهم عليها ويحولوا المدينة إلى مركز عسكري وتجاري مزدهر داخل الإمبراطورية، يربط بين إفريقيا وأوروبا ويؤمن حركة التجارة عبر المضيق. أطلق الرومان على المدينة اسم سبتم فراتريس، أي الإخوة السبعة، نسبة إلى التلال ال7 المحيطة بها، ومن هذا الاسم اشتق اسم سبتة. ومع انهيار روما تعاقبت على سبتة شعوب وإمبراطوريات، من الوندال إلى البيزنطيين، وظلت المدينة محافظة على قيمتها الاستراتيجية حتى جاء الفتح الإسلامي في القرن ال7 الميلادي، لتبدأ مرحلة جديدة أصبحت فيها سبتة جزءاً من الفضاء الحضاري الإسلامي، ونافذة تربط المغرب بالأندلس، ومعبراً للجيوش والعلماء والتجار، وشاهداً على واحدة من أكثر الفترات ازدهاراً في تاريخ الغرب الإسلامي.
وتحت حكم الأدارسة ثم المرابطين والموحدين والمرينيين تحولت سبتة إلى مدينة نابضة بالحياة ازدهرت فيها التجارة البحرية وازدهرت معها العلوم والصناعات والأسواق، حتى غدت أحد أهم موانئ المغرب والمحطة الرئيسة لكل من أراد عبور مضيق جبل طارق أو السيطرة عليه. وهكذا لم تكن سبتة مجرد مدينة على أطراف المغرب، بل كانت مفتاحاً جغرافياً وسياسياً بالغ الأهمية، أدركت قيمته جميع الإمبراطوريات التي مرت من هنا. ولهذا السبب تحديداً لم يكن سقوطها لاحقاً حدثاً محلياً عابراً، بل نقطة تحول غيرت موازين القوى في غرب البحر الأبيض المتوسط، وفتحت فصلاً جديداً من تاريخ ما تزال صفحاته مفتوحة حتى اليوم. في بداية القرن الخامس عشر لم تكن أوروبا تنظر إلى البحر بوصفه مجرد طريق للتجارة، بل بوصفه بوابة نحو النفوذ والثروة والمجد. كانت الممالك الأوروبية الناشئة تبحث عن منافذ جديدة للتوسع، وكانت البرتغال الواقعة على حافة المحيط الأطلسي تحلم بفتح طريق يقودها إلى قلب العالم البحري. لكن خلف هذا الطموح البحري الكبير كان هناك هدف أكثر رمزية واستراتيجية: مضيق جبل طارق. ذلك الممر الضيق الذي يفصل بين إفريقيا وأوروبا، والذي جعل من سبتة جوهرة عسكرية وتجارية لا تقدر بثمن. فمن يسيطر على سبتة لا يملك مدينة فقط، بل يضع يده على أحد مفاتيح البحر الأبيض المتوسط. وفي الجهة الأخرى من المضيق كان المغرب يعيش مرحلة مختلفة تماماً، فبعد قرون من القوة والازدهار دخلت الدولة المرينية في مرحلة ازدواجية السلطة وتزايد الصراع على الحكم، بحيث كان الوطاسيون يحكمون فعلياً كأوصياء ووزراء، بينما السلاطين المرينيون صوريون. وفي صباح 21 من أغسطس سنة 1415 ميلادية ظهر الأسطول البرتغالي أمام سبتة. عشرات السفن المحملة بالجنود والأسلحة بقيادة الملك جواو الأول وأبنائه تتقدم نحو المدينة التي كانت لقرون بوابة المغرب نحو البحر. كان الهجوم سريعاً ومنظماً، فبينما كانت المدافع تضرب الأسوار من جهة البحر، نزلت القوات البرتغالية على الشاطئ، وبدأ الاقتحام من عدة محاور. لم تستطع الحامية المحلية الصمود أمام قوة عسكرية متفوقة عدداً وتنظيماً، خاصة في ظل غياب الإمدادات والدعم الخارجي. وخلال ساعات قليلة فقط تغير وجه المدينة. سقطت سبتة، لكن سقوطها لم يكن نتيجة قوة البرتغال وحدها، بل كان نتيجة لحظة تاريخية اجتمعت فيها قوة مهاجمة منظمة مع ضعف داخلي عميق. أما المغرب فقد وجد نفسه أمام واقع مؤلم: مدينة ذات قيمة استثنائية خرجت من المجال الإسلامي لتصبح أول قاعدة كبرى للبرتغال في شمال إفريقيا، وبداية مرحلة طويلة من التنافس الأوروبي على سواحل القارة. لم يكن سقوط سبتة سنة 1415 ميلادية هو نهاية القصة، بل كان بداية فصل جديد من الصراع على هوية المدينة. فقد بقيت تحت الحكم البرتغالي لأكثر من قرنين، حتى جاءت لحظة غيرت موازين القوى في شبه الجزيرة الإيبيرية. في سنة 1580 ميلادية دخلت البرتغال وإسبانيا في اتحاد تحت تاج واحد،
بعد أزمة الخلافة البرتغالية، فأصبحت الأراضي البرتغالية ومن بينها سبتة تحت حكم الملك الإسباني. لكن هذا الاتحاد لم يدم طويلاً، إذ استعادت البرتغال استقلالها سنة 1640، وبدأت مرحلة جديدة من إعادة ترتيب الحدود والنفوذ. وبعد عقود من الصراع جاءت معاهدة لشبونة سنة 1668 ميلادية لتضع حداً للحرب بين الطرفين، حيث اعترفت إسبانيا باستقلال البرتغال، واعترفت البرتغال بدورها بسيادة إسبانيا على سبتة، لتنقل المدينة رسمياً من التاج البرتغالي إلى السيادة الإسبانية. لكن السؤال الذي بقي معلقاً عبر القرون: لماذا بقيت سبتة تحت الحكم الإسباني بينما استعادت معظم المستعمرات الأوروبية استقلالها لاحقاً؟ الجواب يكمن في طبيعة المدينة نفسها، فالمدينة لم تكن مجرد مستعمرة بعيدة وراء البحار، بل كانت مدينة قريبة من السواحل الإسبانية، ذات قيمة عسكرية استثنائية، تتحكم في أحد أهم الممرات البحرية في العالم. ومع مرور الزمن تحولت سبتة إلى واحدة من أكثر القضايا التاريخية والسياسية تعقيداً في غرب المتوسط، مدينة تحمل طبقات متعددة من الحضارات، لكنها بقيت عالقة بين صفحات الماضي وأسئلة الحاضر. فبعض المدن لا تنتهي قصتها عندما تتغير الرايات فوق أسوارها، بل تبدأ حين يصبح التاريخ نفسه جزءاً من الصراع. بعد سقوط سبتة سنة 1415 لم تختفي المدينة من الذاكرة السياسية والعسكرية للمغرب، بل بقيت جرحاً مفتوحاً ورمزاً لفقدان إحدى أهم بوابات البلاد البحرية. وعلى مدى قرون حاولت الدول المغربية المتعاقبة استعادتها، لكن كل محاولة اصطدمت بتوازنات عسكرية وسياسية جعلت المهمة أكثر تعقيداً. في عهد الدولة الوطاسية ظهرت محاولات لاستعادة المدينة، إلا أن ضعف السلطة المركزية وتزايد الضغوط الداخلية والخارجية حال دون تحقيق هدف استراتيجي بهذا الحجم. ومع صعود الدولة السعدية عادت فكرة استرجاع الموانئ المحتلة إلى الواجهة، خصوصاً مع تنامي قوة الدولة ورغبتها في مواجهة النفوذ الأوروبي على السواحل المغربية. لكن سبتة كانت قد أصبحت أكثر تحصيناً ومدعومة بقوة بحرية أوروبية جعلت استعادتها عملية شديدة الصعوبة. ثم جاءت واحدة من أطول المحاولات في عهد السلطان مولاي إسماعيل، الذي فرض حصاراً طويلاً على المدينة بين سنتي 1694 و 1727 ميلادية. كان الهدف واضحاً: كسر الوجود الإسباني واستعادة هذا الموقع الاستراتيجي. لكن الحصار رغم استمراره لسنوات طويلة لم يتمكن من إسقاط المدينة بسبب قدرة الإسبان على الصمود والحصول على الإمدادات الأوروبية عبر البحر. فالمشكلة لم تكن فقط في قوة الأسوار، بل في طبيعة الحرب نفسها. كانت سبتة مدينة بحرية، ومن يسيطر على البحر يستطيع أن يحافظ على المدينة حتى لو طال الحصار من البر. إضافة إلى ذلك، لعبت عوامل أخرى دوراً حاسماً في فشل محاولات الاسترجاع، منها الانقسامات السياسية الداخلية والتحديات التي واجهتها الدول المغربية في توحيد مواردها، إلى جانب دخول قوى أوروبية في حسابات التوازن الإقليمي لحماية مصالحها في البحر الأبيض المتوسط. وهكذا
بقيت سبتة أسيرة خلف أسوارها. خلال فترة الحماية على المغرب من 1912 إلى 1956 ميلادية، خضعت مناطق واسعة من البلاد للإدارة الفرنسية والإسبانية، بينما بقيت سبتة ومليلية خارج إطار الحماية باعتبارهما خاضعتين للسيادة الإسبانية منذ قرون. كما استمرت إسبانيا في الاحتفاظ بعدد من الثغور والجزر المغربية مثل جزر الحسيمة والجزر الجعفرية وصخرة لاغوميرا. وقد أسهم هذا الواقع في ترسيخ البعد الاستراتيجي للحضور الإسباني على الساحل الشمالي للمغرب، وجعل قضايا سبتة ومليلية وبقية الثغور والجزر المحتلة جزءاً من ملف تاريخي وسياسي لا يزال حاضراً في العلاقات المغربية الإسبانية حتى اليوم. بعد أكثر من 6 قرون على سقوطها، لم تعد سبتة مجرد صفحة من التاريخ، بل أصبحت مدينة تقف عند أحد أكثر المواقع الاستراتيجية في العالم، على بوابة البحر الفاصل بين إفريقيا وأوروبا. تدار اليوم كمدينة ذات حكم ذاتي تابعة لإسبانيا، بينما يعتبرها المغرب جزءاً من أراضيه ويطالب باسترجاعها، وهو ما يجعل وضعها السياسي موضع خلاف مستمر، ويمنحها موقعها عند مدخل مضيق جبل طارق أهمية استثنائية، فهي مركز للتجارة والخدمات وقاعدة ذات قيمة عسكرية، كما تمثل إحدى أكثر نقاط الهجرة غير النظامية حساسية نحو أوروبا. لكن خصوصية سبتة لا تكمن في موقعها وحده، بل في كونها مدينة تختزن ذاكرة حضارات وإمبراطوريات تعاقبت على أسوارها، لتظل شاهداً على أن بعض المدن تقاس بقيمتها الاستراتيجية أكثر مما تقاس بمساحتها. ويبقى السؤال مفتوحاً: هل تصنع الجغرافيا مصير المدن إلى الأبد؟ أم أن التاريخ يترك دائماً باباً مفتوحاً للتغيير؟ في نهاية هذه الرحلة عبر الزمن، نكتشف أن سبتة لم تكن مجرد مدينة على خريطة، بل كانت مرآة لقرون من التحولات، مدينة عبرت فوق أرضها حضارات وإمبراطوريات، وارتفعت فوق أسوارها رايات ورايات، لكنها احتفظت دائماً بسرها الأكبر: أن الجغرافيا قد تمنح المكان قيمة لا يملكها غيره، وأن التاريخ قد يترك بعض الأسئلة معلقة لأجيال طويلة. واليوم تقف سبتة بين ضفتين، وبين روايتين تاريخيتين، وبين ماضٍ ثقيل ومستقبل مفتوح. فالتاريخ لا يموت، إنه يبقى حاضراً في الحجارة، في أسماء الأماكن، في ذاكرة الشعوب، وفي الأسئلة التي لا تجد إجابات سهلة. وربما تكمن أعظم دروس سبتة في حقيقة واحدة: أن المدن قد تحتل وقد تتغير حدودها، لكن ذاكرة الإنسان تبقى دائماً تبحث عن المعنى وعن المكان الذي تنتمي إليه في سجل التاريخ. وفي النهاية قد يبقى السؤال الأكبر ليس فقط لمن تنتمي سبتة، بل كيف يمكن لمدينة حملت صراعات التاريخ أن تصبح يوماً جسراً بين الشعوب. شكراً لمتابعتكم، ويسعدنا إعجابكم بالشريط، وتعليقكم يحفزنا.
ويشرفنا اشتراككم في القناة. مجلة الثقافة والفنون، روابط